السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد إدر على قناة طالب الميمي في فيديو جديد. وحدث لا فيسكاليتي دي زونتربريز. الفيديو رقم 6. اليوم غادي نهضروا على واحد المرحلة اللي هي جد مهمة، اللي هي لا ليكيداسيون اي ريكوفرمون. غادي نهضروا بالضبط على انه ملي كنكونوا نديروا لو بايمون ديال لا تي في سوا مونسيولمون ولا تريمستريال، وغنشوفوا كيفاش نفرقوا بين هاد لي دو ميثود ديال لا ليكيداسيون اي لو ريكوفرمون. الوغ بعد غياب طويل بطبيعه الحال كنا خلينا لكم 5 ديال الفيديوهات ديال لا فيسكاليتي دي زونتربريز بالضبط في الشابيتر ديال لا تي في. غادي نزيد ان شاء الله واحد الفيديو اخر ديال تمارين او اكزرسيس او ابليكاسيون اللي غادي نحاولوا فيه ان شاء الله نشرحوا كاع ديك لا ديمارش اللي هضرنا فيها على 5 ديال الفيديوهات على لا تي في، وان شاء الله غادي تفهموا ديك ساعتين كيفاش يعني لا ديمارش وكيفاش الخدمه اللي كتكون واللي مطلوبه منكم في لي زيكزارسيس ولي زيكزامان ان شاء الله. الوغ ابري افوار ديتيرميني لا تي في، حنا كنعرفوا انه عندنا جوج ديال لا تي في. كاين لا تي في فاكتوري اللي هي كوليكتي، اللي يعني كتكون على لي زيليمون فوندي، على لي زونكيسمون، على اي حاجه دخلت ليا، وبطبيعه الحال خصها تكون ديجا داخله في لو شون دابليكاسيون ديال لا تي في، يعني تكون امبوزابل ولا تكون يعني خاضعه لا تاكس ديال تي في. دونك كتسمى فاكتوري تي في كوليكتي على لي زيليمون اونكيسي كيف ما كانوا. وملي كنديتيرمينو لا تي في ريكيبيرابل اللي هي ديدكتيبل، يعني على لي زيليمون ديكيسي، وبطبيعه الحال حتى هي يكونوا داخله في لو شون دابليكاسيون، يعني انه ملي كندير انا واحد ديبونس ولا واحد ديكيسمون اللي هو لي بالاكتيفيتي دو لونتربريز، اللي اصلا هاد ديكيسمون يعني راه خاضع لا تاكس تابع لا تي في. دونك هنا من حقي انني نديكلاري لا تي في ريكيبيرابل عليه، حيتاش انا عندي لو دروا اني ريكيبيري. سي بون. دونك لونتربريز دو بروسيدي او كالكول دو لا تي في. كيفاش كنكالكوليو هاد لا تي في اللي هي ديو؟ بطبيعه الحال ديجا شفناها هي لا تي في فاكتوري موان ديدكتيبل. لا تي في فاكتوري موان ديدكتيبل الا كانت بوزيتيف، يعني عطاتني الفاكتوري كبر من ديدكتيبل، بطبيعه الحال غتعطيني تي في دو، الوغ ليطا كتسالني لا تي في. الا كانت يعني لا تي في فاكتوري اقل او اصغر من لا تي في ديدكتيبل، ما غاديش تعطيني تي في دو، غتعطيني تي في نيجاتيف اللي كنسموها كريدي دو تي في، كنولي انا اللي كنتسلطها. الوغ هاد الليكيداسيون اللي باغي نديكلاري ليطا عندي في جوج ديال يعني في جوج ديال ماشي ريجيم، وانما نقدروا نقولوا كيفاش انا نقدر ندير لا ديكلاراسيون. جوج ديال الطرق. لا ديكلاراسيون ديال لا تي في سوري لي سويفون لو ريجيم d'imposition auquel est soumis l'entreprise. En effet, de régime d'imposition sont prévus pour la déclaration et le paiement de la TVA suivant l'importance du chiffre d'affaires réalisé par l'entreprise. Alors شنو هو الكونديسيون اللي كيحكم عليا ولا كيحتم عليا انني غادي نديكلاري TVA d'une manière mensuelle ولا تريمستريال؟ هو هذا لو شيفر دافير رياليزي في لاني بريسيدون، شحال انا ديجاجيت في العام الفايت. الوغ الا فوقاش غتكون الديكلاراسيون مونسيول، يعني كل شهر خاصني نديكلاري ديك لا تي في. Ce régime est obligatoire pour les entreprises dont le chiffre d'affaires ديال N-1 بطبيعة الحال العام الفايت خاصو يكون supérieur ou égal à 1 million de dirhams. Les personnes n'ayant pas d'établissement au Maroc, la TVA du mois M est payable avant le 20 du mois M, N plus 1. Le crédit de TVA M est reportable sur la TVA du mois suivant. Alors, هادشي باين انا كنديكلاري لا تي في مونسيولمون الا كنت كنحقق هاد لو شيفر دافير اكبر من او يساوي 1 مليون ديال الدرهم. هاد الناس اللي كيديروا هاد لا تي في راه خصهم يخلصوها افون لو 20 دو مو سويفون، يعني التي في ديال جانفيي خصها تخلص على الاقل قبل 20 في الشهر الجاي اللي هو فيفري. الا كانت نيجاتيف ما كنخلصوهاش، كتكون ريبورطابل، يعني كنقول راه غادي انا الفلوس ما غاديش تعطيهم لك الدوله، يعني ما كتعطيكش داكشي اللي كتسالها من تي في، كتقول حتى الشهر الجاي في الديكلاراسيون الجايه غادي نقصها منها. نشوفوا هاد الديكلاراسيون مونسيول بحالاش. عندنا مثلا تي في فاكتوري، تي في فاكتوري ديال جانفي حسبناها 1000 درهم،
تي في ريكوبيرابل سواء كانت على لي شارج ولا على لي زيموبيليزاسيون 500 درهم 600 درهم. الوغ في هاد شهر جونفيي 1000 درهم ديال تي في فاكتوري غنقص منها تي في ريكوبيرابل صافي سي بون يعني تي في فاكتوري ناقص ريكوبيرابل. الا لاحظتوا 1000 ناقص التوتال ديال هذا التوتال ديال هذا هو 1100. الوغ 1000 ناقص 1100 هي ناقص 100 ناقص 100. الوغ هاد لا ديكلاراسيون ديال جونفيي واش كريدي دو تي في ولا تي في دو؟ بطبيعة الحال كريدي دو تي في حيت عطاتني ناقص 100 نيجاتيف. الوغ ها هي كنكتبها كريدي دو تي في ديال لو موا جونفيي 100. اش كنقولوا سيدي راه هاد الشهر ما غاديش نديكلاري فيه والو الي روبورطابل في لو موا سويفون حيت ديكلاراسيون مونسيال. كيفاش غادي نروبورتيها في لو موا سويفون؟ اجي نشوف. غنمشيو دابا لفيفري تي في فاكتوري 2500 تي في ريكوبيرابل لا توتال ديال على لي شارج وعلى لي زيموبيليزاسيون الا لاحظتوا 2000 مع 100 هي 2100. الوغ الا خدينا 2500 ناقص 2100 غتعطيني تقريبا 400 درهم. الوغ اش عطاتنا هاد تي في دو؟ تي في دو بوزيتيف كبر من صفر يعني 400 درهم كنتسالها ليطا، ولكن انا ما غاديش نخلصهم 400 درهم. علاش؟ كاينه كريدي تي في ديال لو مو بريسيدون، يعني انا هنا كنروبورتيها هاد 100 ها فين تروبورتات، وهذيك 400 اللي حسبت منها تي في دو ناقص 100 تعطيني 300 درهم. شوفوا فين حطيناها في تي في دو حيتاش كبر من صفر. الوغ باينه هاد 300 درهم دابا واش انا غنخلصها في فيفري؟ واش لا، راه قلنا افون لو 20 في لو مو سويفون يعني في مارس، على الاقل 20 في مارس. ها هي غتخلص، شفتوها هذه هي تي في اللي غنخلصو في مارس، هي 300 ديال الشهر اللي فات ديال فيفري. انا دابا نشوفو مارس عندي فاكتوري 1100 عندي تي في ريكوبيرابل يعني ديدكتيبل لا توتاليتي ديالها هي 100، اذا 1100 ناقص 100 هي 1000 درهم. 1000 درهم ديال لا تي في دو، ها هي لا تي في دو 1000 درهم. الوغ انا كنتسال الدوله كتسالني الدوله 1000 درهم ديال لا تي في خصني نعطيها لها. واش غنعطيها لها في مارس؟ لا، في 20 افريل. ها هي 20 افريل 1000 درهم اللي غنخلص. اذا هذه هي لا ديمارش اللي كنحسب اللي كنكون كنديكلاري في مونسيورمون. دابا نشوفو trimestriel. Ce régime est obligatoire pour les entreprises dont le chiffre d'affaires est moins 1 أقل من 1 مليون ديال الدرهم. alors هنايا شنو كيوقع؟ chiffre d'affaires ديال l'entreprise خصو يكون inférieur strictement من 1 مليون ديال الدرهم. La TVA du trimestre T est payable avant le mois suivant ديال le trimestre suivant طبيعة الحال. لو كريت TVA كتولي تروبورتا للتريمستر سويفون. ديما كنولو نهضرو على لي تريمستر ما كنوليش نهضرو على لي موا. غنشوفو بحالاش دابا في لا ديكلاراسيون تريمستري شنو كنديرو؟ تي في فاكتوري ما كنبقاش نهضر على واحد الشهر، كنجمع ديال 3 شهور غادي ناخدو 1000 وغنزيدوها 2500 وغنزيدوها 1100 غتعطيني المجموع ديال تي في فاكتوري هي 4600. هادي 4600 ديال بروميير تريمستر. غنمشيو نشوفو دابا تي في ريكوبيرابل يعني ديدكتيبل ديال لي شارج وديال لي زيموبيليزاسيون. لي شارج هو كي كونسومابل يعني في البلاصه، ولي زيموبيليزاسيون اللي شي حاجه اللي هي سوغا كونسيرفي في لونتربريز بطبيعه الحال. من هنا شنو كنقولوا غنحسبوهم 500 2000 100 600 100 تعطيني 3300. الوغ من الملاحظه ديالنا تي في فاكتوري ديال 3 شهور 4600 تي في ريكوبيرابل ديال 3 شهور هي 3300. مباشره راه غتكون هذه ماشي كريدي تي في يعني ماشي نيجاتيف بوزيتيف، حيت 4600 ناقص 3300 غتعطيني 1300. هاد 1300 درهم سوغا بايي فاش؟ ما غاديش تخلص في هاد التريمستر، غتخلص في بروميي موا ديال التريمستر الجايه يعني في افريل 20 افريل في التريمستر الجايه اللي هي 1300 صافي. فرضا كانت نيجاتيف شنو غدير؟ كانت مثلا ناقص 1300 ما غاديش تخلص في التريمستر الجاي حيتاش كنسموها الي غوبورطابل في التريمستر الجاي. بمعنى فرضا دوزيام تريمستر لقينا تي في فاكتوري بوزيتيف ولا تي في دو بوزيتيف 2000 درهم، راه ما غاديش نخلص 2000 درهم حيتاش عندي 1300 اش كريدي دو تي في يعني غادي نخلص غير لا ديفيرونس بيناتهم اللي هو 700 درهم. وفين تخلصها 700 درهم؟ في لو 20 ديال بروميير موا ديال 3 تريمستر يعني هكا كيكون. يعني هذه غير فرضا عطيناها. دونك هادشي اللي كاين في الديكلاراسيون تريمستريال. دابا نشوفوا دي كيسيون اللي نقدروا يعني نسترجعوا بهم داكشي اللي كنا كنهضروا عليه. الوغ اول حاجه عندي لو في جينيراتور، قال لك هاد لو في جينيراتور واش هو لاسيست دو كالكول ديال تي في.
واش هو لا دات دو بايمون ديال لا TVA واش هو ليفينمون كي دون لا نيسونس ديال الكريونس فيسكال ولا lieu d'imposition بطبيعة الحال سي راه قريناها في الكور هي سي. بالنسبة لتسعود لا ديفيرونس انتر لو ريجيم دي زونكيسمون اي ريجيم دي ديبي في البايمون ديال TVA يعني ملي نبغي نخلص TVA قال لك نشوفوا لي زانفورماسيون عفوا ونشوفوا واش صحيح هادشي ولا لا. الريجيم دونكيسمون كيدير لاكسبتاسيون ديال لي في كوميرس في البايمون ديال TVA. لا الريجيم دونكيسمون كيشوف ليشيونس ديال لي في كوميرس. Pour le régime des encaissements, dès qu'il y a vente de marchandises, même à crédit, on doit verser la TVA. Là, le régime d'encaissement, il est بعتي شي marchandises, خاصك حتى تخلص فيهم ماشي à crédit. عادي يمكن تخلص TVA التريزور. Pour le régime des débits, l'acceptation d'un effet de commerce ne se fait pas pour payer la TVA au trésor. خطأ بالعكس في الريجيم ديال الديبي l'acceptation ديال TVA راها كافي على انه خصني نمشي نخلص TVA التريزور. إذن نشوفوا D اللي هي pour le régime des encaissements, l'encaissement du montant de la facture le paiement de voilà très bien. Le régime des encaissements يعني une fois يكون le paiement ديال la facture ولا l'encaissement ديال le montant ديال la facture خاصني نخلص TVA trésor. إذن D question 9 D. Question 10 le fait générateur de la TVA dans le cas d'un paiement par chèque. Normalement paiement par chèque في لي كور كيقولوا لك لا دات ديال لونكيسمون ديفيكتيف يعني حتى يكون لا دات يعني بحال لي شيونس ولكن في يعني غالبيه الامر كيعتبروا لو شيك كوم موين دو بايمون. المهم هنا في السي. كيستيون 11 لو في جينيراتور لور دو لامبورطاسيون. بالنسبه للامبورطاسيون الاستيراد شنو كيقول عليهم لو في جينيراتور؟ واش في لا ليفريزون ديال مارشانديز ولا في لا دات ديال البايمون ولا دي دوانمون ديال المارشانديز ولا لا دات داريفي ديال المارشانديز او ليو دو ديستيناسيون. كيقول لك سي. كيستيون 11 سي. علاش؟ حيتاش صافي ملي كتكون الديوانه راه كاين ليفريزون راه دخلوا او ماروك حتى يدخلوا. كيستيون 12 plusieurs factures peuvent être à l'origine du débitoire ديال au titre de la TVA. يعني ملي كتكون كريديت TVA فوقاش كيكون كريديت TVA؟ بطبيعه الحال ملي كيكون TVA فاكتوري اقل من TVA ريكوبيرابل. بالنسبه لهذه فوقاش كتكون؟ في جوج ديال الحالات. كتكون في الحاله ديال الفارياسيون دو بروراتا لا ما كتكونش في الحاله ديال الفارياسيون دو بروراتا وانما كتكون في لا ديفيرونس ديال لي طو TVA يعني TVA فاكتوري لوطو ديالها ماشي بحال لوطو ديال TVA ريكوبيرابل. وكيكون في الحاله ديال لا فيبليس ديال لا فالور اجوتي يعني TVA فاكتوري قليله اصلا واخا لي طو بحال يعني لونكيسمون قليله. اذن بي او سي. بالنسبه للوكا ديال ريغولاريزاسيون فوقاش قرينا حنا كاين ريغولاريزاسيون la cession d'une immobilisation qui ne conservait pas au sein de l'entreprise يعني plus de 5 ans. A réception ديال facture d'avoir هي P disparition justifiée لا خصها تكون non justifiée. D الفارياسيون دو بروتا صحيح. اذا A B ou D. A B ou D. Question 14 l'entreprise Soft acquis واحد la voiture du tourisme montant 300,000 درهم TTC. quel est le montant de la TVA à déduire dans le لا حيتاش اصلا ما عندناش الحق اننا نريكيبيريو لا TVA على الفواتور توريزم من لي زيليمون اللي هما اكسكلي. 15 la TVA est un impôt qui frappe واش la production la consommation l'investissement ou là les trois réponses étaient sans force. طبيعة الحال la consommation B. Question 16 le paiement ديال TVA sur place راه هذا sur place de l'administration fiscale doit être fait واش avant le 20 du mois qui suit le mois du trimestre d'imposition ولا le 25 ولا au plus tard في la fin du mois ولا les trois في A. Question 16 A. En matière de la TVA l'achat des cadeaux publicitaires. L'achat des cadeaux publicitaires راه normalement exclu du droit de déduction يعني حتى هما من لي زيليمون اللي ما محقاش انني نسترجع التيفي عليها. اذا B. Question 18 le régime parafiscal comporte واش les cotisations ديال CNSS redevance ديال لو la taxe les droits d'enregistrement. فيما تسمعوا شي حاجه ديال البارافيسكال كيكون فيه les cotisations ديال CNSS
اذا كيستيون 18 هو الوغ هادشي اللي كاين في الفيديو ديال اليوم. الفيديو رقم 6 في وحدات لا فيسكاليتي. نتمنى تكونوا فهمتوا هذه الانفورماسيون مزيان. كان معكم الاستاذ مراد إدر على قناه طالب قول ميمي. مشاهده ممتعه، الى اللقاء.